دابا غادي نسيقوا هاد السجنه هادي حيت رجعت مكرفس مع الشتا. الحمد لله طاحت هاد العمل، راه الماء ها هو موجود مع ال tuyau الاحمر ما تحرم. ها حنا الاخوان ديال دابا نحاولوا نسيقوا هاد الشيء هذا كامل، نخرجوا هاد الشيء باش نسيقوا باش متبقاش الدنيا مكرفسه عاود، حيت كاينه واحد شوية الشميشه اليوم. قلت علاش ما نسيقش السجينه ديالنا؟ هي كنسيقوها دابا حاليا، راه مزيانه الاخوان ديالي التسييق، واخا الشتا كطيح واخا هادي، المهم ضروري تسيق. طلعت واحد شوية الشمس، راه باقا ترجع طيح الشتا وهكا. قلنا اللهم ننظفوا بعدا السجينه ديالنا، نحيدوا منها هاد الشيء هذا بعدا، حتى واخا حتى لا طاحت الشتا ودخل عليهم الماء، يكون يدخل، الا دخل عليهم الماء وطاحت شي ماكله وكلاوها تكون الماكلة نقيه، ماشي ياكلوا الماكلة وتزق الماكلة مسخه ولا، فهمتوا؟ هادشي علاش الاخوان ديالي دابا نحاولوا نحكوا نحيدوا هاد الماء هذا. دابا نسدوها. دابا حاليا الاخوان راه نقينا السجنه، راه مزيانه ورجعت نقية نقيه. شوف رجعت كتشك تشك المعلم. اي دابا راه مزيانه السجينه. دابا بقاتنا واحد الحاجه، شنو هي؟ هي هاد اللعيبة هادي، هاد اللعيبة هادي اللي كنعطيهم فيها ياكلوا. غنضربوا لها شي حكيكه ناضيه، الله يعاون، صافي صافي الاخوان ديالي. ها خليوها تشمش هنايا قبل ما نهرقوه. ايه هي الماء موجود الشريف، دا هو رجعت متكتكه والماء موجود، وشنو باقي خصك؟ مزيان والله الا خصها تيبس الاخوان، ترجع متنتنا، راه الشتا غدا طيح. علاش تنظف السجنه تكون نقية باش لا طاحت شي حاجة، شي ماكله شي حاجة، الحمام كيبقاو ديما كياكلوا الماكلة نقية، ماشي كتدخل. راه ايام كنت كندخل هنا الاخوان، الله الا هاد الشكله هادي كتهود كاملة معفصه، اما دابا راه مزيان. هادي اللي كتبان لكم كحلة غير الصباغه طارت وصافي، فهمت؟ دابا الاخوان خصنا نخرجوا هاد الماء اللي هنايا، شوش معاناة مع ما كاينش مين نخرج، غير تقبنا واحد التقيبه من هنايا باش كنبقى نخرج منه الماء وصافي باش يخرج، شوش باش يحيد هاد الماء هذا. والله على الشيطان تخرج باغي طيري كاع. واحد الذكر قبيلة طلقتو مع تنجمع من هنايا، طلقتو وباش الاخوان ما بقاش ينبرزطو. هادي راه طاحت قبيلة، راه حطينا لكم فيديو ديالها. صدق دابا راه شي نص ساعة باقي ما بغاش يدخل يحضن. هو فين هو؟ ها هو كيتكسل عليا هنايا، والو كيتكسل ما مسوقليش كاع. ها هو هذيك السناتري الاخوان ديالي سماح في البيض وطلع لتمايا، ما على بالوش هو كاع. البانيو عمارة نعمرو هيك. غير باش متبقاش هادي تقطر عليها هاد الماء، نهبطوه كامل الاخوان، نخرجوا هادشي هذا كامل، الماء كامل اللي هنا يمشي. صايرين نضربو في تماره وما يجي الحي. القرطاس ها هو كيعيط النتوه ديالو، راه النتوه ديالو راه جالس على البيض وهو كيعيط لها. شوف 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 هاد شو واحد الحمامة الاخوان كتبغي تهبط مع الحمام، راه هي لهيه قهويه كتبغي تهود معاها، راه يبقاو يزرفوها هكا، راه كيزرفوها. واخا كتشوفوا الحمام كينقز من بلاصة لبلاصه، ولكن هكاك باش كيزرفوا الحمام يهود العام، كيجذب ديك الحمام اللي كيكون طاير في السما. راه هي راه على ما اظن واحد الصديق ليه هنا، هادي على ما اظن تكون ديالو واقيلا. هكا باش كيجذبوا الحمام تا هما، واخا ما كيطيرش يبقى يطيرها من سطاره لسطاره باش الحمامة كتشوفو كتهود لعندو. الا كانت هيجانه راه كتهود لعندو، ما كانتش هيجانه غالب الله.